السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه زوينة بزاف، وصفه يعني طبيعية 100%. هاد الوصفة البنات كتليق الناس اللي عندهم الكحبه، الوصفة كتليق الوليدات الصغار، كذلك يمكن لكم تعملوها يعني الناس الكبار. هاد ال sirop البنات زوين بزاف الناس اللي عندهم الكحه او الكحبه، الناس اللي عندهم الصدر ديالهم عامر يعني فيه دوك النغانغ. يعني من بعد ما كتاخذوا هاد ال sirop البنات اللي غنحضر معكم اليوم ان شاء الله غادي نتنقى لكم الصدر ديالكم. وصفه اللي طبيعية، مكونات ديالها متواجدين عندنا في المطبخ ديالنا، واهم حاجة البنات انها وصفه طبيعية، يعني ما نحتاجوش ناخذوا ال sirop من الخارج من الصيدليات. وصفه اللي يمكن لينا نحضروها بمكونات طبيعية في المنزل ديالنا. بقاو معايا البنات تتمة الفيديو باش تعرفوا على المكونات وطريقه التحضير. البنات الا كنتو اول مرة كتشوفوا القناة ديالي ما تنساوش تدعموني بال like، يعني تدعموا الفيديو بال like واشتركوا عندي الا كنتو باقي ما اشتركتوش. وندوزو دابا الوصفة ديالنا على بركة الله. اول حاجة البنات كنحتاجو الفيتا، يعني الفيتا البنات اللي متواجدة عندنا في المطبخ ديالنا. ما كاينش منزل يعني ما تلقيش فيه الخضرة، يعني الفيتا متواجدة عندنا في المنزل ديالنا. كنحتاجو واحد الفته وحده اللي كنحيدوا لها القشرة ديالها من بعد ما غسلناها مزيان. كنحاولوا نحيدوا من هذاك التراب او يعني نغسلوه مزيان لا تكون شي حاجة في القشرة ديالها، وكنقشروها. نحاولوا البنات نخويوها من الداخل، يعني نخويوها من الوسط. يمكن لكم يعني تخويوها من الوسط بالسكين او يعني بشي حاجة اللي تكون رقيقه. الا ما باش تحل لكم يعني حاولوا غير تحلوها غير بشوية باش ما تهرش. كيف ما يمكن لكم تستعملوا يعني الراس ديال المعلقة، الراس ديال المعلقة الا خويتو داك الوسطاني راه ما غاديش تهرس لكم هاد الفيته هادي. كما شفتوا انا غادي نعمل يعني غنستعمل غنعاون بالراس ديال المعلقة باش ما كتهرش ليا هاد الفيته هادي. طريقه اللي ساهله يمكن لكم تحضروا بها sirop يعني ديال الكحبه في هاد الوقيته هادي اللي كيكون برد الحال، يعني الوليدات الصغار كيجيهم الكحبه ويقدروا ياخذوا هاد ال sirop هذا لحقاش كيجي يعني الطيبة ديالو زوينة، يمكن ليهم ياخذوه. كما شفتوا البنات كنعمروها بسكر سنيده، كنعمروا هذيك الفيته اللي خويناها من الوسط بواحد تقريبا معلقه كبيرة ديال السكر سنيده على حسب الفيته. انا عندي هنا الفيته كبيرة غادي نعمل فيها واحد المعلقة كبيرة ديال السكر سنيده. صافي البنات انا هنا عمرتها. الوصفة البنات الا داومتوا عليها راه زوينة بزاف، يعني تعملوها للوليدات الصغار حتى الناس الكبار راه كتليق لهم هاد الوصفة هادي. كما شفتوا انا دابا عمرتها، يعني وكناخذوا واحد ال cure-dent او يعني دوك القطبان ديال العود او القطبان ديال الخشب، وكنتكبي هاد الفيته هادي، يعني كنحاول نتكو يعني غير بشوية باش ما تهرش ليا. نخرجوا من الجهة الاخرى وكنعاود ندير واحد اخر، ويعني وكنحلها من التحت وكنبيتها في واحد الكاس، يعني وكنغطيها وكنبيتها في واحد الكاس. في الصباح راه كيكون تيتكون ليا الماء، يعني كيولي عندي الماء في هذاك الكاس اللي هو يعني بحال شكل ال sirop اللي كيهبط من هذيك الفيته. هنا الا ما كنتش زربانه عليها، كنأكد عليكم البنات الا ما كنتوش زربانين بها، يعني كتصيبوها بالليل كيف ما هكا وحتى للصباح، يعني عاد تتلقاو ال sirop في داك الكاس. ويمكن لكم تضيفوا عليه يعني المكونات الاخرين اللي غادي نضيف. كيف ما الطريقة الثانية انا غنعمل معكم الطريقة الثانية، هي من بعد ما كان يعني من بعد ما كنعمروا الفيته بالسكر سنيده، بمعلقه كبيرة تاع السكر سنيده، كناخذوا واحد المبشره او واحد الحكاكه، كما شفتوا البنات. ناخذ واحد الحكاكه وكنحاول نحك هذيك الفيته. هذه الطريقة الثانية، يعني الطريقة الاولى راه شفتوها، يعني كتبيتوا الفيته ليلة كاملة، الغد ليه كتكونوا حصلتوا يعني داك الكاس اللي علقتوا فيه هذيك الفيته كيصبح يعني داك الماء ديال الفيته كامل كيهبط، هذاك السكر سنيده كيساعد يعني داك الماء تاع الفيته كامل كيهبط. الطريقة الثانية كناخذ الفيته وكنحكها، هانتوما شفتوها البنات بدات تطلق الماء. من بعد كنضيف عليها معلقه، يعني معلقه صغيره ديال عسل طبيعي. من الاحسن يكون عسل طبيعي. ضروري البنات تعملوا في هذه الوصفة هذه عسل طبيعي، عسل نحل طبيعي، يعني اي نوع ديال العسل، سواء تاع الدغموس او تاع الليمون، يعني اي نوع ديال العسل ممكن تعملوا في هذه الوصفة هذه، او عسل الزعتر. غير من الاحسن يكون انه طبيعي. صافي البنات، انا كنخلط مزيان، يعني ما حدني كنخلط وهو داك الماء تيخرج من هذيك اللفيته، كنحصلوا على واحد ال sirop. كنخلطوا مزيان البنات هاد المكونات اللي عندنا كما شفتوا، الفيتا والعسل الحر او العسل الطبيعي. هاد ال sirop البنات من بعد ما كنتحصلوا عليه كنخليوه، يعني كنعطيوه للوليدات بالليل، كيكون اخر حاجة كيشربوها هو هاد ال sirop هذا، يعني ما كيشربوش من وراها الماء، او يمكن لينا نعطوها حتى للناس الكبار. هاد الوصفة البنات راه كتنقي الصدر، يعني كتنقي الصدر مزيان. كما شفتوا كنخلط مزيان المكونات ديالي، وكنجيب يعني شي غطاء وكنغطي عليه، او يمكن ليا نعمل بلاستيك الغذائي ونخليه تقريبا مده ساعة حتى لساعة الا ربع، يعني وكيطلق الماء. ملي كنجيو كنعريو عليه تلقاو هذيك الفيتا طلقات هذاك الماء ديالها اللي يعني كنحضروا ال sirop، يعني كنلقاو ال sirop تاعنا راه وجد. يعني ضروري البنات كنغطيو عليه كما شفتوا، ضروري نغطيو عليه ونحطوه في الثلاجة تقريبا مده ساعة. هنا البنات من بعد ما دازت ساعة يعني كنجبدو من الثلاجة، وكما شفتوا البنات راه طلق الماء، يعني غير غادي تخليوه ساعة راه غادي يطلق الماء. هذاك هو ال sirop يا البنات اللي كنكونوا حضرنا بهاد المكونات هادي. صافي البنات كنجيبوا واحد الصفايه كما شفتي راه تيطلق هذاك ال sirop. وصفه اللي طبيعية، يعني كانوا كيوجدوها جداواتنا في القديم، وحتى حنا علاش لا ما نعاودو حتى حنايا نعملوها لوليداتنا ونعملوها للناس اللي يعني كيكون عندهم مشكل في الصدر، تيكون صدرهم عامر او فيهم الكحبه. هاد الوصفة البنات كتنقي الصدر يعني كتخلصكم من الكحبه اللي كتكون هذا هي وقتها هادي، ملي كيبرد الحال كتجينا هذيك الكحبه. هاد الوصفة يمكن لكم تستعملوها كيف قلت لكم وكتحضروها هكا، يعني كيف ما شفتوا كناخذوها كنعصروها هذيك الفيتا، نعصروها مزيان ونحتفظوا بها في واحد القرعة ديال الزاج، قنينه الزاج اللي كتكون معقمه من قبل، وكنغطيو عليها مزيان، يعني كنسدوها مزيان وكنحتفظوا بها في الثلاجة. هاد الوصفة كيف ما قلت لكم البنات يمكن لينا ناخذوا معلقه واحدة بالليل، اخر حاجة يمكن لينا ناخذوها هي هاد ال sirop هذا. هاد ال sirop هذا يمكن لينا اخر حاجة ناخذوها، يعني قبل ما نجيو نعسو، وما ياخذوش عليها الماء، يعني في حال تعطيناها لوليدات الصغار ما يزيدوش الماء من وراها، يعني كتكون اخر حاجة كنتناولوها بالليل، اخر حاجة كناخذوها هي معلقه من هذا ال sirop هذا. وراه الوليدات كيعجبهم، يعني ماشي كيرفضوه، لانه فيه الحلاوة ديال العسل. مشروب اللي زوين او sirop زوين اللي كيخلصكم من الكحبه، واهم شيء كما قلت لكم البنات ان المكونات اللي فيه طبيعية 100%. كيف ما شفتوا البنات احتفظوا به في واحد القرعة ديال الزاج، يعني تحتفظوا به في الثلاجة منين تجيو تعطيوه للوليدات، يعني او لاي شخص عندكم في المنزل ديالكم عنده فيه الكحبه، يعني يجيو رجوا القرعة شوية، خلطوا حركوا القرعة شوية عاد. كما شفتوا البنات هذا هو ال sirop ديالنا. الا ما بغاوش الوليدات الصغار يمكن لكم تعملوه بحال هاد ال tube هادي هكا، وكتعطيه ليهم في الفم ديالهم. هنا راه ما كيدفلوش، يعني ما كيخرجوش من الفم ديالهم. وكنتمنى البنات تكون عجباتكم الوصفة ديالي ديال اليوم، وما تنساوش تدعموا الفيديو بال like، وشكرا.